شباب، هذا صديقي مشيبي، جبت له لفة همبرجر. شباب، طبعا مو بس لفة همبرجر، قوطيه بيبسي بربع دينار. والله صار كريم. ايش حبالك اليوم؟ مو فلافل، الف عافيه. اخوان، مشيبي فتح القوطيه. اخوان، مشيبي اكل اول لقمه. طيب اللقمة لو بعتها؟ فشة من نوادي. شباب، ما قلت لي اللفة طيبة لو مو طيبة؟ اخوان، طبعا مشيبي راح يخلص اول قطعه. اليوم look جديد ها. اسمع، look جديد. اخوان، مشيبي راح يخلص البيبسي. لا والله بعد كذب، هاي الشربه الثانية اللي ها. مشيبي، البيبسي طيب لو مو طيب؟ شو نسوي؟ رجعنا هاي السالفة مال مدني. اخوان، تعرفون يعني لازم واحد يعزم صديقه على لفه همبرجر ب1000 دينار وقطعه بيبسي بربع دينار. ربع، شو السالفة؟ الف عافيه، اكيد. شبه هسه ما قلت له طيبة لو مو طيبة؟ فيك ترى ذليتنا، والله مو طيبة. شنو، بغبغات تاكل شوي شوي.